اخوتي ما طالبه والو، تنستنجد تنسدد محمد السادس هو ياخذ لي حقي. انا باغا نرجع بحالي للمغرب، انا باغا نرجع بحالي للمغرب، ما باغاش نبقى هنايا. انا هنا تنموت نهار على نهار، ما عارف شنو غندير. هاد الناس يدوني عائلتي، ما عمري ما غنشوفها، ما عمري ما غنهضر مع عائلتي، ما عمري ما غنوصل. دابا انا حتى عائلتي ما قاده نقول لهم والو، ما قاداش نهضر معاهم، ما قاده حتى شي حاجة، ما عرفت شنو غندير. انا تنستنجد بكم اخوتي المغاربة، وقفوا معايا. تنستنجد محمد السادس لقى لي حل يخرجني من هنا، يخرجني من هاد الناس. هاد الناس راه يقتلوني ويدفنوني هنا كما قالوا، ما كاينش اللي غيسيق لي الخبار، ما كاينش اللي غيعرفني هنا. هما اللي متاكدين منه انا ما جابني حتى طريق مكتب عمل. جيت انا على طريق بنت كانت خدامه عندهم هنا، هي مشات وانا بقيت في العذاب. ما عرفت شنو غندير مع هاد الناس. هاد الناس يقدروا يتهموني باي اتهام، يقدروا يوجدوا لي اي حاجة، يقدروا يديروا لي اي مشكل. انا ذنوبي اي حاجة لو وقعت ليا، ذنوبي على هاد الناس وذنوبي على السفارة المغربية. اتصلت بهم مرارا وتكرارا واش لقاو لي حل، قالوا لي صيفط لنا اوراقك، صيفطتهم لهم ما لقاوليش حل. قالوا لي هربي، كل لقيت انا من نهرب، علاش ما غنهربش؟ انا مسدودين عليا كلشي البيبان، ما عنديش من نخرج، ما عندي حتى فجوة، ما عرفتش شنو ندير. انا تنستنجد بالملك سلمان يجيب لي حقي من هاد الناس. انا بغيت نرجع غير بحالي، ما طالبه والو، باغا نرجع بحالي للمغرب، ما باغا حتى شي حاجة. هاد الناس تعداو عليا وما عرفتش، ربي هو اللي بيني وبينهم. حسبي الله ونعم الوكيل، حسبي الله ونعم الوكيل فيهم.